بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك، وصلى الله على النبي الكريم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبهم، وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم خالف اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، واخذل أعداءهم اليهود والنصارى والمشركين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم خالف بين كلمتهم، وامحو آثارهم، واقطع دابرهم، وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم أهلكهم كما أهلكت عادا وثمود. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. मज़ीद वीडियो के लिए हमारे चैनल सौतु सुन्ना को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को लाइक और कमेंट करना न भूलें।